هانتوما الاخوان، هذا الخير هذا، شوفوا. هانتوما الاخوان، شوفوا تبارك الله شحال من واحد بيدير لهاد الشهده بحالك. الطريفة الاخوان راه من داك الكادر اللي شفتو ديك الساعة. بسم الله. وهاد الباقه هادي كتكون من كيلو عسل ديال الدغموس، زائد كيلو عسل ديال السدر، زائد كيلو عسل ديال الزعتر. وهاد الباقه هادي كيجي مع كيلو ديال املو باللوز واركان اللي مطحونين بطريقة اللي تقليدية. وهاد الباقه هادي الا خديتوها كيجيو مع 3 ديال الهدايا، كوكتيل ديال الشهده، زائد نص كيلو ديال املو ديال الكاوكاو باش نتعرفوا الفرق بين املو ديال اللوز واملو ديال الكاوكاو، زائد الحريره البلدية. ايوا باقه السخاوه راه كتبقى لكم غير ب 600 درهم شاملة تكاليف الطلبة بالدار. ايوا مرحبا بكم. معلومة مهمة بزاف للطلب، باقه السخاوه راه كيتم غير عبر الموقع الرسمي ديالنا او عبر الارقام الظاهرة في الشاشة. اي رقم او جهة اخرى راه ما لها حتى علاقة بتعاونيه كروم الفلاحية وما عندنا حتى مسؤولية بها. ومن باب الشفافية لو وصلت الباقه حتى لباب الدار راه من حقك تحلها وتشوف les produits اللي فيها واش متابقين لداكشي اللي شتي في الفيديو، وإلا ما كانوش المنتجات مشابهة تماما لداكشي اللي شتي في الفيديو ممكن لك ترد الباقه وحنا غادي نردوا لك الفلوس، او لا تهرست لك شي حاجة راه تعاونية كروم الفلاحية غادي تعوضك. وهذا الشيء كاملو راه مشروح في الموقع الرسمي ديالنا. ايوا مرحبا بكم.